Dear student, I welcome you in our fourth lesson. Today, inshallah, our lesson is about how to talk about past events. كيف تتحدث عن أحداث وقعت في الماضي. We use past simple to talk about such events. بنستخدم هذا الزمن عشان نتكلم عن هذه الأحداث. Past simple tense. Again, we call it past simple tense. زمن الماضي البسيط. أهداف الدرس اليوم شرح استخدام الزمن البسيط، زمن الماضي البسيط اللي هو past simple. الكلمات التي تدل على الماضي، يعني ما هي الكلمات التي يمكن نستخدمها وتدل على الماضي. النقطة الثالثة كيفية تحويل الأفعال للماضي. النقطة الرابعة كيفية عمل سؤال في الماضي وكيفية الإجابة عليه. وسوف نقوم الآن بشرح كل نقطة من هذه النقاط في شريحة منفصلة. Now, dear students, let's get started and let's begin with the first point, which is how to use past simple and when to use past simple. متى نستخدم وكيف نستخدم هذا الزمن للتحدث عن أحداث في الماضي. First of all, we have three examples. عندنا ثلاثة أمثلة. سنقوم بقراءة هذه الأمثلة وتحليلها لكي نتبين كيف نستخدم هذا الزمن للحديث عن أحداث وقعت في الماضي. Number one, I called my friend Ali yesterday. I called my friend Ali yesterday. Example number two, Amy had an accident last summer. Amy had an accident last summer. Amy again had an accident last summer. The third one is Amy broke her arm 2 days ago. في الأمثلة الثلاث اللي أمامنا عندنا ثلاثة أفعال. الفعل الأول call يتصل، وهنا استخدم منه الماضي called. طيب كيف تبين إنه هذا الفعل هذه الجملة ماضي؟ ليش استخدم الماضي؟ من خلال كلمة yesterday. وضحت مين yesterday؟ أمس. إذا هذا الحدث وقع بالأمس، فمعنى جملة بيصير I called، أنا اتصلت أو كهتفت my friend صديقي ألي yesterday بالأمس. هكذا يكون هذا استخدمنا زمن الباست سيمبل للتعبير عن حدث وقع بالأمس. ما زال الحدث وقع بالأمس yesterday. We use the past simple tense of the verb. نستخدم بنحول الفعل للماضي، فين عندنا call صار called. Example number two, Amy had an accident last summer. هذه الجملة أيضا في الماضي. كيف عرفنا أنه الحدث هذا وقع في الماضي؟ من كلمة last معناها الأخير أو الذي الفائت. فعندنا مثلا last summer الصيف الفائت الذي انتهى. Amy أصل الفعل had هو has or has an accident، لكن هنا استخدم had اللي هو الماضي من إيش؟ من has and have. هنا had ما بينفع أقول Amy has an accident last summer لأنه بيحكي عن حدث وقع في الصيف الفائت، فبقول Amy had an accident last summer. آخر مثال the example number 3 we have the verb broke هو الماضي من ايه؟ تعلمناه في صف خامس. break بصير في الماضي broke her arm 2 days ago. طب ايش كيف عرفنا انه هذه الجملة في الماضي وهذا الحدث الماضي؟ من خلال كلمة ago معناها منذ او قبل، ومن هنا كلمة ago لازم يجي قبليها مدة زمنية. هنا عندنا المدة الزمنية هي 2 days قبل يومين أو منذ يومين، وبتيجي المدة الزمنية قبل كلمة ago آخر شيء في الجملة. again عندنا ثلاثة أفعال تم تحويلهم من الماضي. call أصبحت called، has أصبحت had، break أصبح broke، لأنه هذه الأحداث وقعت في الماضي، وعرفنا أنها وقعت في الماضي من ثلاث كلمات بتدلنا على الماضي. الكلمة الأولى yesterday، الكلمة الثانية last، الكلمة الثالثة كلمة ago ومينز منذ أو قبل، وقبلها بيجي المدة الزمنية اللي وقع فيها الحادث. هكذا نكون انتهينا من النقطة الأولى. الآن سننتقل إلى النقطة الثانية. Now, dear student, let's move to point number 2, which is what are the words that show us
that we are talking about actions in the past? What are the words that show us that we are talking about actions in the past؟ ما هي الكلمات التي تخبرنا أو تظهر لنا أننا نتكلم عن أحداث وقعت في الماضي؟ We have three words. We have three words. The first word is yesterday. Yesterday. Yesterday means بالأمس. فهذه الكلمة كلمة yesterday والتي تعني بالأمس هي جزء من الماضي أو تعبر عن حدث شيء أحداث تقع في الماضي. فمثلا example number one, I called my friend Ali yesterday. I called my friend Ali yesterday معنى أنا هاتفت صديقي علي بالأمس. ما استخدم كلمة yesterday ليخبرك أن الحدث في الماضي ومن هنا تم تحويل الفعل للماضي. The second word is ago. Ago. Ago means منذ أو قبل. وكلمة ago لازم يجي قبلها a period of time. A period of time يعني فترة زمنية. فمثلا for examples an hour ago. An hour ago. Hour means ساعة. قبل ساعة ومنذ ساعة. عندنا مثال تاني المدة الزمنية 2 days. 2 days يومين. ago منذ يومين أو قبل يومين. عندنا مثال ثالث a month ago. A month ago. Month, what does it mean month? Means شهر. منذ شهر أو قبل شهر. إذا كلمة ago تأتي آخر الجملة. معلومة تانية عن كلمة ago أنها بتأتي آخر الجملة ويجب أن يسبقها فترة زمنية زي ما شفنا في الأمثلة هنا. The last word is last. Last. Last means الفائت أو المنتهي. فمثلا عندنا لازم يتبع كلمة last. يجب أن يأتي بعد كلمة last كلمة تدل على جزء من الزمن. مثلا كلمة ممكن أن يكون فصل من فصول السنة last summer. Last summer. Last winter. or month ممكن نستخدم بعدها شهر last June. Last July. Last December. or a day ممكن استخدم يوم من ايام الاسبوع last Friday. Last Sunday. Last Monday. هكذا بيكون هدول الثلاث كلمات بدلوا على الزمن الماضي البسيط على احداث وقعت في الماضي. ومن هنا يجب عندما نرى احدى هذه الكلمات او عندما نريد ان نعبر عن الماضي ان نستخدم في نهاية الجملة كلمة تدل كلمة من هذه الكلمات الثلاث. خلينا نشوف الأمثلة. Example number one, I called my friend Ali yesterday. قلنا كلمة yesterday ماضي بده يحكي انه هاتف صديقه علي فاستخدم كلمة yesterday ليتحدث عن الماضي وحول الفعل الماضي called. Example number two, I called my friend last Friday. شوف في المثال عندنا كلمة last حتى يخبرنا عن الماضي last Friday بمعنى الجمعة الفائتة أو المنقضية فاستخدم كلمة last واستخدم بعدها Friday يوم من أيام الأسبوع. وعند استخدامي لكلمة last حول الجملة الماضي I called. Number three, I called my friend 2 hours ago. 2 hours ago عندنا كلمة ago حول واستخدم قبل فترة زمنية منذ ساعتين. أنا هاتفت صديقي منذ ساعتين. وزي ما أنت شايف كلمة ago تأتي في آخر الجملة. هكذا نكون قد انتهينا من النقطة الثانية. عندنا 3 كلمات ممكن استخدامها عند التعبير عن الماضي yesterday, ago or last وكل كلمة لها استخدام خاص. لكن بدك تلاحظ عندما تقوم باستخدام هذه الكلمات أنه يجب أن تستخدم الفعل في صيغة الماضي. وسنرى في النقطة القادمة كيف نحول الأفعال إلى الماضي. Now dear student, let's move to point number 3, which is how to change verbs into the past. زي ما قلنا انه لازم احول عند التحدث عن الماضي تحويل الفعل للماضي. And we have 2 types. عند تحويل الافعال الماضي نجد امامنا نوعين من الافعال. Regular means قياسية وهي التي لا يتغير شكلها أو لا تتغير عند تحويلها للماضي ولكن نضيف في نهاية الفعل ed. بضل الفعل زي ما هو بس بنضيف له ed هيك بيكون يتحول للماضي. Examples crash
crash معنى يرتطم أو يصطدم أخذناها. crashed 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 زي ما انت شايف، بس بنضيف ايدي لتحويله للماضي. فمثلا بقول the two cars crashed each other yesterday. ان السيارتين ارتطموا ببعض او اصطدموا ببعض yesterday. to bang bang when we change to the past تصبح banged banged banged. إذا عندنا الفعل bang banged، إذا بتحول للماضي banged. فمثلا I banged my arm yesterday. I banged my arm yesterday. Number 3 miss missed missed miss missed. زي ما انت شايف حوله بإضافة الإيدي. فمثلا قالت قالت رانيا لإيمي I missed you. I missed you. افتقدتك أو اشتقت إليك. Number 4 called. Number 5 played. For example, I played football yesterday. I played football yesterday. هذه مجموعة من الأفعال المنتظمة. الآن ننتقل إلى النوع الثاني من الأفعال irregular، غير قياسية. وسميت غير قياسية لأنه يتغير شكلها عند تحويلها ويتطلب من الطالب أن يحفظها بشكل كامل. عندنا مجموعة من الأفعال. Let's see some examples. The first one is write. Wrote means يكتب. In the past we use wrote, not write. Wrote. For example, I wrote my homework yesterday. كتبت واجبي yesterday. بينفعش أقول I write my homework yesterday. I wrote my homework yesterday. Number 2 fall يسقط. مثلا Amy fell down last summer. Amy fell down the stairs last summer. Amy fell down. استخدم الماضي لأنه بيحكي عن حدث في الماضي. Number 3 heard. Number 4 told. Number 5 we have or has. هدول الفعلين بنفس المعنى، عند تحويلهم الماضي بنقول had. فمثلا في الدرس قال Amy had an accident. Amy had an accident last summer. ما قالش Amy has an accident، حولها الماضي لأنه بيحكي last summer. Amy had an accident last summer. And number 6 broke. وفي الدرس قال Amy broke her arm last summer. The last one is came. يرجى. في الدرس الأول تقريبا هذه هي مجموعة الأفعال التي يجب عليك حفظها عزيزي الطالب. وبهكذا نكون قد أنهينا من النقطة الثالثة، وهي تحويل الأفعال للماضي أو كيفية تحويل الأفعال للماضي واستخدامها في الماضي. والآن وبعد قليل سننتقل إلى النقطة الرابعة. Now, dear student, let's move to the last point, which is how to make questions in the past. كيف نكون سؤال في الماضي. We have two types of questions. The first type is yes, no questions. Yes, no questions هي الأسئلة التي نجيب عنها ب yes or no. مثال عنا من خلال الأمثلة حنشرح كيفية تكوين سؤال yes, no question. Okay, example number 1. I played football yesterday. Someone said I played الماضي من play football yesterday. كلمة yesterday قلنا كلمة تدل أو نفهم من خلالها أن الحدث قد وقع أو حصل في الماضي. طيب كيف كون السؤال؟ نيجي بدأ السؤال did هو عبارة عن فعل مساعد يستخدم في الأسئلة، سواء كانت أسئلة yes no questions أو النوع الثاني اللي هو WH questions. ففي عنا did. أول حاجة بستخدم did بمعنى هل. did you الفاعل play. هنا رجع الفعل لأصله. إذا عند استخدامه في السؤال الفعل نحاول نرجع الفعل لأصله. مثلا هنا كان في الجواب played الباست، لكن عندما كون السؤال جعل play رجعها لأصلها. did you play football yesterday.
حيجاوب yes I did لأنه هو في الجملة قال I played football yesterday. إذا yes I did، و did هنا زي ما قلنا هي عبارة عن فعل مساعد تدل على الماضي. نعم فعلت. Did you play football yesterday بصير معنى الجملة هل لعبت كرة القدم yesterday بالأمس؟ فحيجاوب yes I did. Yes I did. Let's read now the second example. We have someone said he didn't go to the sea last summer. He didn't go to the sea last summer. And the word last كلمة last نفهم من خلالها أيضا أن الحدث قد وقع في الماضي. إذا هنا كلمة yesterday هنا كلمة last تدل على الماضي، ولازم نستخدم في الجملة أو في السؤال الكلمة التي تدل على أن الحدث قد وقع في الماضي. وأخذنا 3 كلمات أو تحدثنا عن 3 كلمات. الكلمة الأولى yesterday، الكلمة الثانية last، والكلمة الثالثة ago مع المدة الزمنية. الجملة بتقول he didn't go to the sea last summer. How to make a question yes no question. We start with did and the subject he من الجملة الأصلية he and the verb الفعل عندنا go من الجملة الأصلية جبته. هنا ما احتجتش أحوله لأنه هو محول وخالص في الجملة الأصلية. Did he go to the sea last summer؟ وباقي الجملة زي ما هي. And the answer would be no he didn't. لأنه في الجملة الأصلية قال he didn't go to the sea last summer، فاستخدم في جواب no he didn't. This is dear student how to make yes no questions about actions in the past. هكذا نكون قد تعلمنا كيفية تكوين سؤال نعم أو لا مرتبط بأحداث متعلقة في أحداث حدثت أو وقعت في الماضي. First start with the word did, then the subject he or she or you, then the verb. وقلنا إنه الفيرب عندنا لازم يكون في الصيغة الأصلية go play. Then تكملة الجملة. And in the end of the question we should have a word that shows us that the action was in the past. بدنا نستخدم كلمة بتدل على إنه الحدث اللي بسأل عنه في الماضي. And in the first example we have the word yesterday. Yesterday. Did you play football? When? Yesterday. This is the word that shows us I ask about something in the past. And in the second example we have the word last. And this is the word which shows us that I am asking about something in the past. هكذا عزيزي الطالب نكون أنهينا الجزء الأول لكيفية تكوين yes no questions. Now dear student, let's move to the second type of questions which is WH questions. وسميناها WH questions لأنها بتبدأ بكلمات مثل هذه الأسئلة. هذا النوع من الأسئلة يبدأ بكلمات مثل كلمة what، where، what لماذا، where للمكان أين، why لماذا، when عن الزمن متى. وهذه جميع الكلمات لو طلعنا عليها لوجدناها تبدأ ب WH، لذلك أطلقنا عليها WH questions. Okay, now how to make WH questions about actions in the past. كيف ممكن نعمل أسئلة على أحداث وقعت في الماضي. Example number 1. I played football yesterday. Someone said I played football yesterday. I played لعبت كرة القدم yesterday بالأمس، وهي كلمة تدل على الماضي. كيف عمل السؤال؟ نشوف السؤال. أول شيء بدأ بالquestion article. إيش question article؟ يعني أداة الاستفهام. اختار أداة الاستفهام what، ماذا. بعدين الفعل المساعد did. helping verb، عندنا helping verb فعل مساعد وليس الفعل الأصلي، لكن مساعد ليدل على الماضي. بنستخدم في كل الأسئلة الفعل did ليدل على أن هذا السؤال في الماضي. what did، إذا أداة الاستفهام ثم did ثم الفاعل، وعندنا هنا you بدل من I حولت إلى you في السؤال. what did you
هنا الفعل المين فيرب، المين فيرب الفعل الأساسي. هنا عندي الفعل الأساسي دو وما حولوش للماضي. طبعا نستخدم في السؤال المين فيرب الفعل بشكله الأصلي. What did you do yesterday؟ إذا عندنا تقريبا 4 خطوات: أداة الاستفهام، ثم الفعل المساعد did، ثم الفعل، ثم الفعل في المين فيرب، ثم بنختم السؤال بكلمة تدل على الماضي، مثلا كلمة yesterday. هكذا نكون قد كونا سؤال يسأل الماضي، فيكون الجواب I played football yesterday. ماذا فعلت بالأمس؟ I played football yesterday. Example number 2. In example number 2 بقول Amy went to Britain last summer. Amy went to Britain last summer. What does it mean? Amy ذهبت إلى بريطانيا last summer الصيف الفات. وقلنا last من الكلمات التي تدل على الماضي. How to make a question؟ هنا بده يسأل عن المكان، فاختار أداة الاستفهام where، أين. Where. next did، بعد استخدم did قلنا فعل مساعد، بعد أداة استفهام where did Amy، where did Amy، Amy الفاعل عندنا، or she ممكن استخدم بدل Amy. where did Amy or she go last summer؟ go من وين جابها؟ هي الأصل المين فيرب من went، أصل went go، يذهب ذهب. في السؤال قلنا بنستخدم الأصل where. أداة الاستفهام الفعل المساعد did، دائما بنستخدم بعد أداة الاستفهام did. ثم الفاعل Amy من الجملة الأصلية or she ممكن نستخدم and the verb go the main verb of from went. وآخر شيء last summer اللي هي تكملة الجملة الأصلية. و last summer حتى يبين أن السؤال يسأل عن حدث في الماضي. وهكذا عزيزي الطالب نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الشرح، حيث شرحنا جميع النقاط المتعلقة بكيفية التعبير عن أحداث وقعت في الماضي، سائلا الله عز وجل أن يكون هذا الشرح واضح ومفيد وميسر لك في أداء التدريبات المطلوبة منك في بطاقات التعلم الذاتي. وشكرا لحسن مشاهدتك.